حسب الخبير الزراعي بالمحل، قال هذا افضل سماد لك يعني تحتاجه. فناخذ لنا واحد من هذا، ويراد لنا شغله شوية نقسم بيها الثيل، نقسم بيها السماد. اتوقع هي هناك، اتوقع هنا هاي الزرقاء، يمكن مو هي هاي يحطون بيها السماد وهي تطشر. يمكن هاي. شوف بيش يا 1100، ايش دعوة؟ صدق كذب؟ هاي ب150 دولار تقريبا، 120 دولار. لا، ايش بيه يدي؟ ايش بيها؟ ما تقول يدي ايش بيه؟ اقسم بدي. لقيت هاي ب 200 كرون، يعني تشيل 12 لتر، يعني تكفي، بعدين اعبيها مو مشكلة. هاي تفيد، حلوة، 45 سنتيم عرضها، تحط السماد هنا، تتمشى وهي تطشر. هيك يصير شكلها، حاطيها هنا هم، هاي هيك يصير شكلها. والله حلوة هاي. هاي طشر السماد بالتساوي، احسن من واحد يطشره بيده ما عنده خبرة، يعني تفيده هاي. والله اخوان قطوني، صار عندني شغلتين، هاي المقسم وهذا السماد، صار تقريبا 90 دولار، 85 90 دولار. والله هواي، يعني شيسوى شنو؟ يلا خلينا نشوف، ان شاء الله يشتغل عاد يصير حلو. نرجعها لمكانها، راح يرجعها لمكانها اللي اخذها من عنده. النظام والنظافة والترتيب حلوات. فتحتها هسه، ركبتها، ما كانت متركبه، بس هي طقطوقيه، بس يعني كافي. هاي هنا بيها درجات، والدرجات من هنا تفتح وتسد. نحطها على 3، على 4، ونرش بيها، يعني حلوة، شغلة حلوة. هذا المكان كله قصة ابويا خلصه من ما انا جبتها وجيت ترستها، ومن هنا اكو درجات، واحدة واثنين وثلاثة واربعة ماكو، سويتها على 7، يلا قامت تنزل. اذا تشوفون هذا كله سماد. فنروح هي الذب، ومن نرجع هم الذب. شوف شلون هسه ورا ما نخلص تسميد مال القاع هذا كليته، نحط المرشة مال المي ونرش عليه المي، يعني يحترق الثيل بدون هاي، بدون مي. ما قامت تذب، شو السالفة؟ صالح اي هسه قامت تذب. خلصنا التسميد مال القاع كليته. اهم شيء الواحد شنو، يعني انا عندي مرشات، بس هاي شوية ما ادري نفسيا صح احسها انه تذب مي اكثر. الواحد يرقعها تنقيع من هاي الزينه. هو الجو بيه مطرح، تمطر بالليل، ان شاء الله خير وسلامه، فالامور تصير طيبة بالثيل. هاي عندي مرشة هناك قاعد ترش، وهاي هنا هم مرش بيها. الامور طيبة ان شاء الله، من هنا 3 اسابيع تبين النتيجه. لو بالها.